لي زامي نهار كبير هذا وصلنا ل 30000 ابوني في يوتيوب وصلنا لمليون ديال لي فيو فريمون برافو عجبني الحال اي سي غراس ا فو سي غراس لي زابونمون ديالكم سي غراس لي فيو سي غراس داك لي لايك اللي كديروا سي غراس لو سوتيان ديالكم اي بوغ ريميرسي لا كوميونيتي والناس اللي كيتفرجوا دائما في لا فيديو غادي ندير لكم واحد الكادو فريمون زوين غادي ندير لكم فورماسيون غراتويت اون فورماسيون غراتويت غادي نعطيها لواحد منكم لا فورماسيون اللي كتباع وتزادت فيها واحد الحاجه جديده حتى غادي نانونسيها اليوم دونك هذا اللي غادي يربح غادي تكون عنده لا فورماسيون غادي يكون عنده سترايب غادي يكون عنده الكوتشينغ بحال الناس كاملين اللي شارين لا فورماسيون وغادي يكون عنده لاكسي لا موت الوغ هاد لا موت هادي واحد لابليكاسيون باسكو من هنا لقدام جو بونس كو le groupe Facebook غادي نحيدو et je vais le remplacer parce que déjà هادي راه لونسيتها بيتا و je vais remplacer le groupe Facebook par هاد القضيه هادي باسكو هاد لابليكاسيون لافونتاج ديالها سي كون بو بارطاجي كاع داكشي اللي بغينا باسكو اللي ما كنحملش انا في فيسبوك هو اشاك فوا تو بارطاجي شي حاجه اللي خارجه شويه من لا بوليتيك ديالهم شي حاجه ديال الهاك ولا شي حاجه ان بو فهمتيني المهم فيسبوك يقول لك لا ما يمكنش سي با بوسيبل سا كوريسبون با لا بوليتيك ديالنا وانا ما عندي ماذا من شي حاجه كي تو ليميت on veut partager شي حاجه on la partage et grâce à l'application on peut partager tout ce qu'on veut parce que le serveur ديالي je peux partager absolument ce que je veux alors la meute هاد l'application غادي تكون accessible aussi للناس اللي كانوا شارين شحال ديال لا فورماسيون c'est-à-dire que الا كنتي ديجا عندك لا فورماسيون دائما لا بورتي اوفيرت دائما الناس ديال لا فامي كيبقاو الناس ديال لا فامي غادي يمكن لهم يهضروا مع السيبور ويتقيدوا فيها با سوسي غراتويتمون باسكو كوم تو لو سيل ابغريد دائما غراتوي c'est-à-dire كاع الناس اللي اون فوا دخلوا عندهم لاكسي ليها او ان كونت دروبي سباي افي غتقول لي انت كتفرق دروبي سباي بحال ديالك لا ميبو مول دروبي سباي ولا صاحبي وليت كنعرفو هضرت معاك قلت له اسكو جو بو دوني واحد لو كونت دروبي سباي قال لي فازي زعما سا مديرونج با دو تو تا هو سي ان جون فرنساوي خدام مزيان دام بيزنس لي زوين في الصاص وداكشي كامل ومره كنهضروا اون ايشانج كنعطيه دي زاستوز كيعطيني دي زاستوز دونك سي ان امي يمكن لي نهضر عليه سون بروبليم ويمكن لي نعطي داكشي ديالو بحال ديالي يعني ماشي مشكل ولكن قبل ما نعطيك لي كونديسيون دو بارتيسيباسيون tu es obligé de m'écouter شي شويه pendant واحد 5 ديال الدقائق tu me supportes ما عندك ما دير فهمتي tu es obligé بحال داك عرفتي بحال داك جدك ولا داك عمك الشارف اللي كان كيجي عندك شحال هادي دابا هو جايب لك شي حاجه غادي يعطيك شي كادو وراه جايبو في داك الخنجه ولكن قبل ما هذا باسكو انت ما كتبغيش تبان داصر تقول له ارا الكادو هو الاول لا ضروري تسمع القصص ديالو وداك الشيء وكيبدا يعاود لك القصص ديال الحرب ويعاود لك القصص ديال شحال هادي فاش كان بطل وداك الشيء شو طونفو يكون بطل هي انت هو البطل غير سير بينا عطينا داك الشيء ولكن ما تقدرش تقولها له تو لو سيبورت ضروري باش بون سي كوم سا دونك اليوم نعاود لك واحد لانيكدوت واحد ليستوار صراحه غادي تستافد منها باسكو سي ان تروك تري امبورطون هذا عندي واحد صاحبي البارح كنت جالس معاه و سي كالكان دو فريمون قاري وعنده بوست مزيان خدام في واحد لا سوسيتي دوديت كبيره معروفه بزاف ما بغيتش نقول سميتو ولا سميت لا سوسيتي باش ما المهم بور ريسبكتي لي جون وكنا كنهضروا البارح il est en train de préparer un projet في لا تك projet نوفيل تكنولوجي في SaaS donc c'est un service اللي اول يبيع ولكن على شين انترناسيونال سي ان غرو بروجي تري امبيسيو سوبر بروجي فريمون ايدي زوينه و جالس كيهضر لي عليها فوالا باسكو يسي كو بون سي ان بو ما سبيساليتي خدمت حياتي كامله في الصاص ومازال كنخدم في الصاص المهم سي ما سبيساليتي جي لانسي بليزيور بروجي وداك شو كيعاود لي هذا بور ايشانجي باسكو سيتي توجور بيان ديشانجي ونشوفوا فين واصل البروجي ديالو سي جو بو ايدي وداك شي كامل هو سي سون بروميير بروجي عمر ما لونسا شي بروجي في هذا ومازال خدام لامبيسيون ديالو هو انه يخرج من ديك لا سوسيتي ديال لوديت ويولي خدام بور سون كونت يلانسي البيزنس ديالو وعلاش لا يمشي على ليترونجي ولا انترناسيونال ولا يولي نوماد المهم لو ريف دو سورتير دو سون تروك بدا كيبريزونطي لي البروجي ديالو تري فيسلي ولكن c'est un projet ficelé sur 2 ans c'est-à-dire parce que هو البروجي مازال ما بداش يتصايب وخصو بزاف ديال الكود c'est-à-dire بزاف ديال لي زانترفاس بزاف ديال الفيتشرز بزاف ديال الحوايج اللي غادي يخليوه باش يبيع داك البروجي الا لاحظتي ما بغيتش ندخل في لي ديتاي ديال البروجي ديالو باسكو فوالا سي سون بروجي وما نبغيش نعطي لي ديتاي سورتو كو سي ان بروجي اللي مازال ما خرجش
Donc, mais bon, j'espère que شي نهار يجي يدير معنا شي فيديو شي لايف في لا شين باش يفهم البروجي ديالو ويفهم لي زيتاب ويفهم داكشي مناش داز. دونك كيما قلت لك البروجي ديالو تري تري بيان فيسلي، كلشي مقاد. الشهر الاول شنو غنديرو، الشهر الثاني او بو دو 6 موا الفيتشرز اللي غيكونوا، لي لونسمون كامل مكتوب عنده sur un document vraiment داكشي مدرق. وهاد القضيه شفتها عند بزاف ديال الناس. Comme tu le sais, j'ai accompagné beaucoup de gens pour la création de sites et de projets. Plusieurs projets. شي نهار الصراحه غادي ندير لك une vidéo ديال les différents projets, ماشي les sites العاديين e-commerce, non, ديال les différents projets ديال الناس. Ça peut être très intéressant pour la chaîne. وبقى كيفهم لي بحال هكاك sur 2 ans, et au bout de 2 ans عاد غادي يدخل la commercialisation وغادي يدخل en plus قبل la commercialisation بغى يدخل sur une levée de fonds, c'est-à-dire غادي présenter le projet ديالو des investisseurs pour lever des fonds باش يدير la publicité. الجواب اللي عطيتو انه عنده principalement 2 grandes erreurs. والغلط الاول pour moi اكبر غلط هو انك تبلانيفي بروجي بحال هكا تك اللي فيه دي فونكسيوناليتي لو غران بوبليك وتبلانيفيه sur 2 ans. Pour moi اي بروجي c'est-à-dire même e-commerce, même un projet فكرتي فيه نتايا, tu dois être capable de lancer la version bêta ديالتو وتبيعها. الا ما تبعتلكش لا فيرسون بيتا ne passe même pas à la production. version bêta شنو كتعني؟ هي انك نعطيك ان اكزامبل. لو سيت amazon.com امازون ديال جيف بيزوس اللي كنعرفوه كاملين. كيفاش بدا النهار الاول؟ صايب اون سامبل باج ويب عاديه بحال تقول صايبها بالوورد ولا اكسل وحطها سوغ انترنت وحط لا ليست ديال الكتوبه اللي كاينين عند باه. لا كتوبه ديال باه. Le premier jour باع 20 كتاب. Ça veut dire que داك لو سيرفيس qu'il a proposé ما عندوش même pas داك الريشيرشي باش تقلب انت كدير كنترول اف باش تقلب في لو سيت ديالو. Et malgré ça باع 20 كتاب. Ça veut dire que le projet عنده une croissance organique. Ça veut dire qu'il intéresse les gens. Ce qui arrive pour des projets مثلا que je vois tous les jours ومنهم البروجي ديال هاد السيد, كتبدا تخدم على البروجي ديالك انت كيبان لك داكشي في راسك انه مزيان وكتبقى تخدم عليه وكتزيد لي فونكسيوناليتي وتزيد هادي وتزيد هادي. وجي فيو سا فريمون باسكو كيما قلت لك جي ديفلوبي دي بروجي بور دي جون. انا en tant que développeur oui je développe, je m'en fous. tu me dis développer de la fonctionnalité غنديفلوبيها لك puisque انا كنتخلص فيها. Je conseille les gens aussi كنقول له voilà attends il faut pas هاد la fonctionnalité peut-être حتى يتلانسا البروجي عاد نشوفوا واش الكليون خاصها. مي بون كاين دي كليون qui n'écoutent pas. Dans le cadre de le travail, je vais lui faire. Voilà que les gens qui vont t'écouter, ils vont pas la faire, ils vont lancer Radi par la suite Isido. Et c'est ce que j'ai conseillé là-dessus. Tu vois, lancer la petite version au bout d'une semaine ou l'anhar, lancer version فنهار. Il a متبعت لكش ديك l'idée ديالك في النهار الاول. Ça veut dire que كاين un problème عندك وديك الساعه tu dois régler le problème avant de repenser عاوتاني l'idée ديالك et d'essayer de vendre. Il a جاوك ديك الساعه les ventes. ولا غير une commande, 2 commandes, 3 commandes, ça veut dire que كاين واحد l'intérêt. وديك الساعه غادي يمكن لك تطور البروجي ديالك. غير باش ندير لو باراليل بارابور للناس اللي كيديروا الاي كوميرس والدروب شيبين, باسكو الاغلبيه منكم اللي كتفرجوا في هاد لاشين كديروا الاي كوميرس. شحال من واحد من الناس اللي كنتبع في لي كوتشينغ كيبغي يصايب ان سيت جينيراليست. وفي داك لو سيت جينيراليست بيان سور il va vouloir le faire bien باسكو ما يمكنش عاوتاني دير ان سيت وديرو خايب. si tu le fais bien ودرتي 100 برودوي عندك في السيت دونك خصك كلهم تصايب لهم الديسكريبسيون تقادهم تصايب لهم لي فيديو تصايب لهم المسائل كلها. الا مشيتي كتصايب لهم لي فيديو كتصايب لهم لي غيف وتصايب لي ديسكريبسيون تاخذ لك 6 شهور ولا عام جو سي با. شنو غادي يوقع الا داك لي برودوي اللي حطيتي تماك ما عجبوش الناس؟ ما غادي تبيع والو وغادي تكون ضيعتي 1 an ولا 6 mois et c'est très difficile parce que 6 mois راه c'est lourd quand même. 6 شهور وانت خدام في شي حاجه et à la fin كتبريزونطيها للكليون كيقول لك لا parce que le client s'en fout. Si le client ne va pas te dire bravo parce que tu as fait un effort ou le site زوين. Le client s'en fout le site ديالك. Le site غادي يكون زوين juste حنا pour convaincre ولكن le client avant tout راه غادي يشري داك لو برودوي c'est-à-dire parce que هذيك هي اهم حاجه كاينه عندك لو سيت. Si le produit n'intéresse personne ça veut dire que ضيعتي وقتك على والو. La deuxième erreur اللي كاينه في البروجي ديال هاد السيد اللي هضرتكم عليه هي ديك القضيه ديال lever des fonds. Alors je rencontre beaucoup de gens surtout في هادشي ديال الساس كيقول لك انا j'ai envie de lever des fonds. Ou malheureusement j'ai participé à quelques événements بحال هكا و كاع دوك الناس اللي كيجيو participer dans l'optique de lever des fonds. C'est-à-dire que انت
مازال ما بعتي حتى بياسه ولا ابونمون باسكو في الغالب كيكونوا دي زابونمون et tu penses à lever des fonds. علاش بغيتي تلوفي دي فون؟ c'est-à-dire شنو لوبجيكتيف؟ كيقول لي باش ندير لا بوبليسيتي داكور ولكن لا بوبليسيتي علاش كنديروها pour avoir de la croissance, c'est-à-dire que déjà عندنا une accroche كاين déjà des clients عجبهم الناس عاجبهم البرودوي غير on va essayer de toucher plus pour faire plus de ventes. Donc la publicité ما كنديروهاش لان برودوي parce que on va convaincre les gens مثلا je sais pas بغيتي تبيع واحد لا سوري كتمشي غير على فيرتيكال c'est-à-dire ما كتمشيش في ليكران كامل tu n'as aucune chance de la vendre واخا تخرجها ودير لها اكبر بوبليسيتي في العالم. المهم سي ان اكزامبل بيت اللي عطيتك ولكن tu as compris c'est-à-dire que si le produit ما عجب حتى شي واحد تقدر دير ليه لا بوبليسيتي العالم كامل ما كاينش اللي غادي يشري من عندك. وعلاش بغيتي دير لوفي دو فون؟ باش تدخل معاك الناس في لي بارتيسيباسيون تماك يبقاو يوليو يحكموا عليك يبقى يعطوك لا في ديالهم. généralement quand tu lances un projet le bébé ديالك généralement tu as envie de piloter داك لو بروجي كامل parce que j'ai envie de faire ça je fais ça فهمتي ماشي تسنى ان الانفستيسور يعطيك الاوكي ديالو. donc c'est très important du moins في الاول ديال ان بروجي de garder la main sur le projet ديالك كامل. autre chose l'investisseur هذاك اللي غادي يعطيك الفلوس واش tu penses que هذاك حمق غير غادي يجي ويبقى يفرق لي فون ديالو؟ non l'investisseur généralement فوقاش كيفرق لي فون ديالو ملي كيشوف une croissance كيبان ليه الهمزه فيك généralement فهمتي ما غاديش يعطيك الفلوس ديالو juste comme ça. et c'est pour ça que généralement انا ما كيعجبونيش دوك لي كومبيتيسيون ديال لي بروجي كتلقى دي جون سبيسياليزي في لا كومبيتيسيون c'est-à-dire كعمر البروجي ديالو ما تلاقى مع الكليون ما تلاقى مع لو مارشي ريال c'est-à-dire que البروجي ديالو دائما عايش هو غير في لي كومبيتيسيون كيربح غير لي بري في لي كومبيتيسيون. c'est bien ربحتي دي بري ولكن et c'est bien aussi parce que tu as confronté tes idées تلاقيتي الناس هذا mais la chose la plus importante pour moi هو ان البروجي ديالك يدوز للمارشي ريال تيستي كراش تيست في لو فري مارشي باسكو ديك الساعه هو الوحيد اللي غادي يمكن له يقول لك واش البروجي ديالك مزيان ولا البروجي ديالك خايب. جينيرالمون البروجي ديالك يقدر يكون خايب وفين هو المشكل ولكن كتكون عندك لا ريمونتي دانفورماسيون c'est-à-dire الكليون كيقول لك لا هادي خايبه وبدا يغوت على شي فونكسيوناليتي mais c'est pas mauvais parce que الا ما عجباتوش ديك الفونكسيوناليتي ça veut dire que tu dois la changer فهمتي ودير فونكسيوناليتي اللي كتعجب الكليون ديالك. c'est pour ça que اي واحد بغى يلونسي ان بروجي كومبلكس في الساس ولا شي حاجه كننصحو يلونسي الام في بي هو الاول داكور وغادي هو كيكبر كيزيد لي فونكسيوناليتي وكيتيستي. مثلا دروبي سباي يلا كنت كنهضر مع هادي واحد دو جور قلت له واش زدتي دي فونكسيوناليتي وهذا قال لي نو ما غاديش نزيد دي فونكسيوناليتي parce que le projet مزيان فهمتي j'ai pas besoin de à chaque fois rajouter des fonctionnalités et il a raison. علاش غنبقى نزيد لي فونكسيوناليتي لان برودوي parce que شحال من واحد كيسحابو انك فاش كدير un produit un service SaaS à chaque fois tu es obligé de تزيد les fonctionnalités. non pas du tout. انا عندي un service emailing خدام depuis des années c'est le service emailing ça envoie des emails voilà c'est tout parce que le client n'a pas besoin de fonctionnalités additionnelles à chaque fois. صافي وصلنا واحد لو ريتم دو كروزير كنبيعوا لي زابونمون et puis voilà c'est tout. après peut-être il est band شي حاجه à la mode ولا شي حاجه oui on peut نفكروا في داك الفونكسيوناليتي ولكن الا ما كانتش هاد القضيه با لا بين. فوالا جيسبر فريمون هاد لي 5 مينوت ولا 10 مينوت اللي هضرت لك عليهم تكون استفدتي منهم باسكو جو ريسوا بوكو دو ميساج منكم نتوما الناس كيسولوا على دي برودوي ولا دي بروجي ولا دي سيرفيس وهذا parfois je réponds. La plupart du temps c'est difficile pour moi لقاش كيوصلوني بزاف ديال لي ميساج ولكن مره راني كنجاوب مره كنحاول نجمع داكشي ديالكم كامل ونصايب بيه فيديو pour répondre au maximum. دابا ندوزو les conditions de participation ديال لو جو اللي بغيت ندير لكم. première condition انك تكون ابوني للانستغرام ديالي. انستغرام غادي نافيشيه لك هنا. deuxième condition يكونوا عندك لي لونغ étrangères soit الفرنسي soit l'anglais soit l'espagnol soit la langue ديال داك المارشي اللي بغيتي تسيبلي. j'ai pas envie d'accompagner شي واحد ما كيعرفش اللغه ديال داك البلاد اللي باغي تارغيتي. جي فيو سا صراحه ما عندي معده ما نبقى ندير جوجل ترانسليت بقى يصيفط لي الميل يقول لي ما فهمتش شنو قالوا لي في هذا الميل جو فو با فير سا باسكو سي با انتريسون بور موا. كيما كنقول لك انا افون تو في لي بيزنس ديالي كاملين جو ماموز quand je fais quelque chose je le fais parce que ça m'amuse ما كنديرهاش parce que je suis obligé. donc جوجل ترانسليت ما كنديروش. جوجل ترانسليت راه كاين كتهز الميل وتحطو تماك وترجمو لك دونك ما عندي ما ندير بهذه القضيه. troisième condition تكون عنده الموتيفاسيون c'est-à-dire فريمون باغي يخدم فهمتي ماشي ودايوغ شوف غادي تصيفطوا لي ميساج ديالكم في انستغرام غادي نقراهم صيفطوا لي ان اوديو باغ اكزومبل فهم لي فوالا قول لي راه فوالا جو سوي موتيفي راه جو ميتريز لي لونغ étrangères جو بغيت نتارغيتي هذا المارشي هذا فوالا
quatrième condition يكون عنده شويه ديال البودجي pour faire de la publicité باش يشري لابونمون شوبيفاي باش يتحرك ايتو باسكو ما يمكنش عاوتاني تجي تلانسي بروجي بزيرو ما يمكنش هاد القضيه. ديك الساعه انا غادي نشد هادوك لي كونديداتور اللي جاوني وغادي نختار واحد اون فونكسيون ديال داكشي اللي صيفطوا ليا باسكو فريمون فهمتي ما يمكنليش ندير تيراج او سور كوم سا لو هازار غادي تجي في شي واحد بوتيتر عنده لي مويان باش يشري لا فورماسيون ايتو نو الا كان عندك لي مويان سيل تو بلي نو بارتيسيب با لا الكومبيتيسيون خليها لواحد اخر اللي بوتيتر ما عندوش لي مويان بور باي لا فورماسيون وبغا يتلونسا. فوالا لي زامي جو بونس عطيتكم لي كونديسيون كاملين. ابونيفو لايك فرقعوا لي لايك اشاك فوا غادي نبقى نوصل شي بالي بحال دابا وصلت 30000 ابوني درت هكا ان جو عاوتاني غادي نوصل 40000 ندير واحد اخر بوتيتر لا ميم شوز عاوتاني 50000 لا ميم شوز. دونك لايك سبسكرايب اللي بغى يتقيد في لي كوتشينغ راه عندك لو لين دون لا ديسكريبسيون تو ديسون با تهضر مع السي محمد تو لوي اكسبليك الا عندك دي كيسيون ولا شي حاجه ومرحبا بك ديك الساعه. يلا لي زامي تهلاو لي فراسكم تشاو.